احمد محمد؟ اه يا ريس. 254 يا باشا. 52 254. 254. انا عايز اقول لك على حاجه بس يا اخويا بس. اتفضل يا باشا. انا عايز افطر ومش معايا فلوس. مش هعرف احاسبك على الاوردر ده الصراحه. ازاي يعني ما معكش فلوس؟ انا الصراحه انا عايز افطر بس مم. مش معايا فلوس. وخفت اقول لكم ما حدش يجيب لي الاوردر. طب ما الاوردر ده من كده ممكن نشيله. وانا اعمل ايه؟ او اعمل ايه؟ دي بتاعتك مش بتاعتي. يا باشا حضرتك بس فاهم الكلام، انا كل اللي ليا في الاوردر وكده هو توصيل، بس الاوردر لو رجع انا اللي هشيله. ايوه. دي مقصد الكلام ده. لسه حضرتك الساعه كام؟ ما عادش حاجه على الفطار ومعايا اوردرات. فانت كنت عرفني حتى. انا من بلد جنب المنصوره وبدرس. كلمت ابويا عشان يبعت لي فلوس عشان اجيب فطار، قال لي مش معايا، اتصرف. يا باشا على راسي.